يا اخوان، انا صار لي بلعب ببجي 6 سنوات، بس والله والله هي اسوأ بنت ممكن تشوفها على مر التاريخ. المشكلة قدام squad، شوفوا شو بصير. knock الثاني من ال squad، هن من clan واحد، تمام؟ وهون ضدي معه shotgun، انا مالي عارف انه ضدي معه shotgun. شوفوا شوفوا شلون بتسبني قدام squad ها. بس بس بس. ابن انت ابن يا عمري يا نورك يا مار. يا اخي عيب، والله عيب. هون على السريع رجعت وعلمت بطلقة، وكانت المفاجأة، انا وقت الاول حلو حلو، هم بلشوا يرموا علي مولوتوف، قلت لحالي رح نط لهم. اجيت لفنشة سكين، سمعت صوت squad تاني والرابع اجى، قلت لحالي لهيل، وهون كانت المفاجأة. فنشنا سكين وبشيت على ثمانية squad. شوف هون خلصت على هذا ال squad، وتاني مرة لا تهايطوا لانكم ما لكم فيها. وشوفوا هون شو بصير.